هل لديك تلك الفكرة العظيمة التي تراودك دائما؟ المشروع الذي تحلم بإطلاقه؟ الهدف الذي تتمنى تحقيقه بشدة؟ لكن هناك دائما شيء ما يعيقك. ربما هو الكسل، أو الخوف من الفشل، أو مجرد ليس الآن. كفى. في هذا الفيديو لن نتحدث عن الدافع المتقلب ولا عن الإلهام العابر، بل سنتحدث عن القوة الحقيقية للإنجاز، قوة إجبار نفسك على البدء. استعد لتغيير طريقة تعاملك مع أهدافك إلى الأبد. مرحبا بكم أصدقاء وادي القراءة في رحلة جديدة، رحلة نشارككم فيها الدليل العملي الكامل لكتاب أجبر نفسك على العمل الجاد. سنعطيكم الأدوات والاستراتيجيات وكل ما تحتاجونه لإطلاق العنان لقوة الإنجاز في حياتكم. هيا بنا نبدأ. ولكن قبل أن نبدأ أصدقائي، إذا أعجبكم الملخص لا تنسوا الإعجاب بالفيديو ومشاركته مع أصدقائكم والاشتراك بوادي القراءة ليصلكم أحدث ملخصاتنا من الكتب الملهمة والمحفزة. مرحبا بكم أيها الطموحون. هل أنتم مستعدون للتوقف عن الحلم والبدء في التنفيذ؟ هل سئمتم من رؤية الآخرين يتقدمون بينما أنتم عالقون في أماكنكم؟ هذا الكتاب يحمل فكرة بسيطة لكنها قوية. لا تعتمد على الحافز وحده، بل درب نفسك على الانضباط الذاتي وأنجز حتى عندما لا تكون في مزاج العمل. الفصل الأول: وهم الدافع. الفكرة الأساسية لهذا الفصل هي أن الاعتماد على الدافع والإلهام لبدء العمل هو خطأ شائع يؤدي إلى التسويف وعدم الإنجاز. الدافع الحقيقي غالباً ما يأتي بعد البدء في العمل وليس قبله. هذا الفصل يفكك الاعتقاد الشائع بأن الدافع هو الشرارة الأولى التي تدفعنا للعمل. يجادل الكتاب بأن انتظار الشعور بالرغبة أو الإلهام قبل البدء هو وصفة مؤكدة للتأجيل وعدم الإنجاز. الدافع، كما يوضح المؤلف، غالباً ما يكون نتيجة للعمل نفسه. عندما نبدأ في فعل شيء ما حتى لو كان صغيراً، فإننا نخلق زخماً وطاقة إيجابية تدفعنا للاستمرار. الشعور بالإنجاز الصغير يحفزنا للمضي قدماً. على سبيل المثال، تخيل أنك لا تشعر برغبة في الذهاب إلى صالة الألعاب الرياضية. تجلس على الأريكة وتشعر بالملل، لكنك تقرر أن ترتدي ملابسك الرياضية وتذهب لمدة 10 دقائق فقط. بمجرد وصولك وبدء الإحماء، تشعر تدريجياً بطاقة أكبر ورغبة في إكمال التمرين بأكمله. الدافع ظهر بعد أن بدأت الفعل، لا قبله. نصائح عملية للتخلص من وهم الدافع. ابدأ الآن، بغض النظر عن شعورك. لا تنتظر حتى تشعر بالرغبة. ابدأ العمل على مهمتك لبضع دقائق فقط. غالباً ما يؤدي هذا إلى توليد الزخم والاستمرار. ركز على الفعل الأولي. لا تفكر في المهمة بأكملها، ركز فقط على البدء. بمجرد أن تتغلب على مقاومة البداية، يصبح الاستمرار أسهل. تجاهل مشاعرك الأولية. لا تدع شعورك بالملل أو عدم الرغبة يمنعك من البدء. تذكر أن هذه المشاعر غالباً ما تتلاشى بمجرد أن تبدأ. تذكر دائماً يا صديقي، العمل يولد الدافع وليس العكس. الفصل الثاني: قوة الإرادة، عضلة تحتاج إلى تمرين. هل تعتقد أن قوة الإرادة هبة يولد بها البعض دون غيرهم؟ في هذا الفصل نكتشف أن قوة الإرادة والانضباط الذاتي ليس صفات ثابتة، بل مهارات يمكن تقويتها مع الوقت والممارسة. تماماً مثل العضلات. كل قرار صغير تتخذه، وكل مرة تقاوم فيها إغراءً أو تجبر نفسك على أداء مهمة لا ترغب فيها، فإنك بذلك تدرب عضلة الإرادة لديك.
لكن نحذر، فكما أن الإفراط في تدريب العضلات يرهق الجسد، فإن الضغط الزائد على قوة الإرادة قد يؤدي إلى الإرهاق الذهني. الحل؟ التدريب التدريجي. تخيل أنك تحاول تقليل تناول السكر. في البداية قد تجد صعوبة في مقاومة قطعة حلوة بعد العشاء، لكن عندما تختار فاكهة بدلاً منها ولو لمرة واحدة، فأنت بذلك تقوي عضلتك الداخلية. ومع التكرار يصبح القرار أسهل والإغراء أضعف. كل مقاومة ناجحة تخلق زخماً داخلياً وتزيد من قدرتك على التحكم في ذاتك. وهكذا خطوة بخطوة تنمو عضلة الإرادة تماماً كما ينمو أي جزء آخر من شخصيتك. والآن صديقي، كيف تقوي عضلة الإرادة لديك؟ أولاً، ابدأ بالتحديات الصغيرة. التزم بأفعال بسيطة مثل شرب الماء يومياً أو ترتيب سريرك صباحاً. كل نجاح صغير يراكم قوة داخلية كبيرة تدفعك للنجاح الأكبر. ثانياً، قاوم الإغراءات اليومية. هل تجد نفسك تفتح الهاتف كل بضع دقائق؟ درب نفسك على تركه جانباً خلال وقت العمل أو الدراسة. كل مرة تنجح فيها أنت تعزز قدرتك على مقاومة الإغراءات الأكبر لاحقاً. ثالثاً وأخيراً، لا تنسى الراحة والتغذية. قوة الإرادة تحتاج إلى طاقة ذهنية وجسدية. نوم جيد وتغذية متوازنة يمنحانك الوقود اللازم للتركيز والمثابرة والقدرة على الصمود في وجه المغريات اليومية. تذكر دائما يا صديقي، قوة الإرادة ليست شيئا تمتلكه، بل شيئا تبنيه. كل يوم وكل قرار صغير هو لبنة جديدة في بناء نفسك الأقوى. ابدأ الآن والمستقبل سيكون لك. الفصل الثالث: وضوح الهدف، بوصلة الإنجاز. الفكرة هنا بسيطة لكنها جوهرية. لا يمكن أن تصل إلى وجهتك إن لم تعرف إلى أين تتجه. الهدف الغامض كالسفينة بلا بوصلة، لكن حين تعرف ما تريد بدقة تصبح خطتك واضحة وخطواتك مدروسة وتقدمك سهل التتبع. واحدة من أقوى الأدوات لتحديد أهدافك هي معايير سمارت، يعني ذلك أن يكون هدفك محدداً، قابلاً للقياس، قابلاً للتحقيق، ذا صلة، ومحدداً بزمن. هذه المعايير تمنحك بوصلة واضحة وتبعدك عن التشتت وتساعدك على الإنجاز بخطى واثقة. دعنا نأخذ مثالاً عملياً. بدلاً من أن تقول أريد أن أتعلم لغة جديدة، قل سأدرس الإسبانية لمدة 30 دقيقة يومياً وسأجري محادثة بسيطة خلال 3 أشهر. هذا هدف واضح، قابل للقياس، وله إطار زمني. بهذا الشكل تعرف ما يجب فعله كل يوم وتراقب تقدمك بثقة. والآن إليك بعض النصائح العملية لتحديد أهدافك بدقة. أولاً، استخدم معايير سمارت دائماً. تأكد من أن هدفك محدد وواضح، يمكن قياسه، قابل للتحقيق، ذو صلة بحياتك أو طموحك، ومربوط بوقت نهائي. هكذا يتحول الطموح إلى خطة فعلية قابلة للتنفيذ. ثانياً، دون أهدافك. نعم، الكتابة تصنع فرقاً كبيراً. عندما تكتب هدفك تراه أمامك كل يوم ويصبح التزامك به أقوى. الهدف المكتوب ليس مجرد فكرة، بل خطوة أولى على طريق الإنجاز الحقيقي. ثالثاً، قسم أهدافك الكبيرة. إذا بدا لك الهدف صعباً أو معقداً، اجعله أبسط. قسمه إلى مهام صغيرة سهلة الإنجاز. وأخيراً، راجع أهدافك باستمرار. خصص وقتاً منتظماً لتسأل نفسك: هل أنا على الطريق الصحيح؟ هل أحرزت تقدماً؟ هل أحتاج لتعديل الخطة؟ المراجعة لا تعني الفشل، بل تعني أنك جاد في الوصول.
ومرن في التكيف مع التحديات. الفصل الرابع: تفتيت الوحش، التعامل مع المهام الكبيرة. هل شعرت يوماً أن مهمة ما كبيرة لدرجة أنها تصيبك بالشلل؟ هذا الفصل يقدم الحل. قسم المهمة إلى أجزاء صغيرة. عندما تركز على خطوة واحدة في كل مرة، يتحول المشروع من وحش مخيف إلى مهام بسيطة يسهل إنجازها. المهام الكبيرة والمعقدة غالباً ما تؤدي إلى التأجيل والتسويف، لكن عند تقسيمها إلى مهام صغيرة وقابلة للتنفيذ، يصبح الأمر أسهل نفسياً وأكثر تنظيماً. السر هو أن تنسى المشروع بأكمله مؤقتاً، وتركز فقط على أول خطوة يمكنك إنجازها الآن. مثال عملي على ذلك: لديك تقرير ضخم عليك كتابته. بدلاً من أن تفكر بكتابة التقرير بأكمله، فكره كمجموعة مهام. ابدأ بجمع المصادر، ثم كتابة المقدمة، وبعدها قسم النتائج. كل خطوة صغيرة تبدو ممكنة وتدفعك إلى الخطوة التالية بثقة. إليك صديقي نصائح عملية لتطبيق هذا الفصل في حياتك. أولاً، اكتب قائمة مفصلة. قسم المهمة الكبيرة إلى خطوات صغيرة ومحددة. مجرد رؤية المهام مكتوبة يجعلها تبدو أكثر وضوحاً وأقل ترويعاً. ثانياً، ركز فقط على الخطوة الأولى. لا تفكر في المهمة بأكملها. ابدأ بشيء بسيط، حتى لو استغرق 5 دقائق فقط. هذا التحرك البسيط يولد طاقة تدفعك للاستمرار وتبعدك عن التسويف. وأخيراً، احتفل بالإنجازات الصغيرة. كل خطوة تنجزها مهما كانت بسيطة هي انتصار يستحق التقدير. هذا الشعور بالإنجاز يغذي دافعك ويقوي ثقتك ويقربك من تحقيق الهدف الأكبر. الفصل الخامس: قوة الروتين، بناء عادات الإنجاز. الروتين هو السر الحقيقي للإنجاز المستمر. عندما يصبح العمل عادة يومية، تقل حاجتك للاعتماد على قوة الإرادة كل مرة. بدل أن تسأل نفسك هل أبدأ، يصبح الأمر تلقائياً كتنفسك أو استحمامك. العادات القوية تحول المهام الصعبة إلى أفعال يومية بسيطة. كلما كررت السلوك في نفس الوقت وبنفس الظروف، أصبح جزءاً من روتينك. هذا يقلل من مقاومة البدء ويوفر طاقتك العقلية لمهام أكثر تعقيداً. مثال بسيط: إذا كنت ترغب في ممارسة الرياضة بانتظام، ابدأ بروتين صباحي. استيقظ، ارتد ملابسك الرياضية، واذهب إلى الصالة قبل العمل. خلال أسابيع قليلة ستجد نفسك تمارس الرياضة تلقائياً دون تفكير أو تردد. نأتي الآن صديقي إلى نصائح للتطبيق العملي لفكرة هذا الفصل. أولاً، أنشئ روتيناً يومياً أو أسبوعياً. حدد وقتاً ثابتاً للعمل على أهدافك، مثلاً ساعة صباحية مخصصة للقراءة أو الكتابة. تعيد برمجة يومك نحو الإنتاجية. ثانياً، لا تبالغ. ابن عادة واحدة في كل مرة. لا تحاول تغيير كل شيء دفعة واحدة. ابدأ بعادة تخدم هدفك، مثل تخصيص نصف ساعة للكتابة صباحاً. كررها يومياً حتى تصبح عادة، ثم أضف عادة جديدة. ثالثاً، كن متسقاً. حتى في الأيام التي لا تشعر فيها بالرغبة، التزم بروتينك. الاتساق، لا الكمال، هو ما يبني العادات الراسخة. الاستمرارية أهم من الشعور بالحماس. رابعاً، استخدم المحفزات والإشارات. اربط عاداتك الجديدة بعادة موجودة مسبقاً. مثال: بعد الاستيقاظ اشرب كوب ماء، ثم ابدأ تمارينك. هذه الإشارات تربط العقل بالسلوك الجديد وتسهل عليك الاستمرار. الفصل السادس: عدو الإنجاز، التغلب على التسويف. التسويف هو أحد أخطر أعداء الإنتاجية.
يمنعك من التقدم ويؤخر تحقيق أهدافك، لكنه ليس عادة دائمة، بل سلوك يمكن تغييره. في هذا الفصل نتعرف على جذور التسويف وكيف نواجهه بذكاء واستراتيجيات عملية. لماذا نسوف؟ الملل، الضغط، الخوف من الفشل، أو حتى الشعور بالإرهاق، كلها دوافع تدفعنا لتأجيل المهام. لكن بمجرد أن نفهم محفزات التسويف لدينا، نتمكن من كسر هذه العادة واستعادة السيطرة على وقتنا ومهامنا. نصيحة أولى: قاعدة الدقيقتين. إذا كانت المهمة تستغرق أقل من دقيقتين، نفذها فوراً دون تفكير. هذه العادة البسيطة تمنع تراكم المهام الصغيرة وتخلق شعوراً بالإنجاز السريع. نصيحة ثانية: خصص وقتاً محدداً للعمل. ضع فترات زمنية في جدولك واعتبرها مواعيد لا يمكن التراجع عنها. عندما تلتزم بهذه الأوقات كما تلتزم بمقابلة مهمة، يتحول العمل إلى عادة لا مجال لتأجيلها. نصيحة ثالثة: حدد محفزات التسويف لديك. هل تؤجل عندما تشعر بالقلق، أم لأن المهمة مملة؟ فهم السبب هو الخطوة الأولى للعلاج. ابحث عن طرق لتغيير البيئة أو أسلوب العمل لمواجهة هذه المحفزات. نصيحة رابعة: استخدم تقنية البومودورو. قسم وقتك إلى فترات مركزة من 25 دقيقة، تتبعها 5 دقائق راحة. هذه الطريقة تجعل المهام أقل ترويعاً وتحافظ على تركيزك ونشاطك العقلي. نصيحة خامسة: غير نظرتك للمهمة. بدل أن تفكر في مدى صعوبتها أو مللها، فكر في الفوائد التي ستحصل عليها بعد إنجازها. هذا التحول الذهني يجعل التنفيذ أسهل ويحفزك للمضي قدماً. الفصل السابع: المساءلة، شريكك في الإنجاز. الفكرة الأساسية هنا هي أن وجود شخص أو نظام يحملك المسؤولية يعزز بشكل كبير فرصك في تحقيق أهدافك. عندما تعلم أن هناك من يتابع تقدمك، تشعر بدافع أكبر للاستمرار، خاصة في الأوقات الصعبة. مثال بسيط: إذا كنت تتعلم العزف على آلة موسيقية، اتفق مع صديق على أن تتدربا معا مرة في الأسبوع. فقط معرفتك بأنك مسؤول أمام شخص آخر تزيد من التزامك وتدفعك للانتظام في التدريب. التطبيق العملي لهذا الفصل يبدأ هنا. شارك أهدافك مع صديق، فرد من العائلة، أو زميل تثق به. اطلب منه أن يتابع تقدمك باستمرار وأن يقدم لك الدعم عند الحاجة. المساءلة ليست رقابة، بل دعم وتحفيز. نصيحة أخرى: انضم إلى مجموعة دعم أو مجتمع على الإنترنت. هذه المجموعات تضم أشخاصاً يشاركونك الطموح ويمكنهم أن يشجعوك ويحملوك المسؤولية. بيئة مشجعة تصنع فرقاً كبيراً في طريقك نحو الإنجاز. وأخيراً، استخدم تطبيقات تتبع الأهداف، فهي تساعدك على مراقبة التقدم باستمرار. كل خطوة تسجل هي دافع إضافي ووسيلة للبقاء على المسار الصحيح نحو هدفك. الفصل الثامن: التركيز على العملية، متعة الرحلة. الفكرة الرئيسية هنا أن التركيز على الجهد اليومي والالتزام بالعملية نفسها هو ما يحافظ على الدافع على المدى الطويل. عندما نحول انتباهنا من النتيجة النهائية إلى خطواتنا اليومية، تصبح الإنجازات أكثر استدامة وأقل ضغطاً، بدلاً من السعي المستمر نحو النهاية. يشجع هذا الفصل على الاستمتاع بالرحلة نفسها، فالاحتفال بالتقدم الصغير يولد إحساساً بالنجاح ويحفزنا للاستمرار. كل خطوة تقربنا وكل جهد يضيف شيئاً مهماً. نصائح عملية للتركيز على العملية والتمتع بالرحلة. حدد معايير لنجاحك ترتكز على الجهد،
لا النتيجة. مثلاً، خصص عدداً محدداً من ساعات العمل يومياً، أو أكمل عدداً معيناً من المهام. الاستمرار في الجهد هو ما يحقق النجاح. نصيحة أخرى: استمتع بالعملية. ابحث عن جوانب ممتعة أو محفزة فيما تقوم به. استخدم الموسيقى، غير مكان العمل، أو حول المهام إلى تحديات صغيرة لتحفيز نفسك. طور شغفك. اربط ما تفعله بأهدافك الكبرى وقيمك الشخصية. عندما تشعر أن عملك له معنى، تستمر فيه بحب لا بواجب فقط. الشغف يصنع فرقاً كبيراً في استمراريتك. وأخيراً، كافئ نفسك على التقدم. الاحتفال بالإنجازات الصغيرة مهما بدت بسيطة يعزز الدافع الداخلي. امنح نفسك لحظات فخر وراحة، فهذا هو وقود الرحلة الطويلة نحو النجاح. الفصل 9: الرعاية الذاتية وقود الإنجاز. الفكرة الأساسية هنا هي أن الاهتمام بصحتك الجسدية والعقلية ليس رفاهية، بل هو أساس لقدرتك على الإنجاز. نومك، طعامك، تمارينك، وإدارة توترك هي العناصر التي تبني طاقتك وقوة إرادتك. عندما تهتم بنفسك، تمنح عقلك وجسدك الوقود اللازم للتركيز والاستمرار. الرعاية الذاتية ليست مكافأة بعد العمل، بل جزء أساسي من خطة الإنجاز اليومية. لا يمكنك البناء على أرضية منهكة أو متعبة. مثال واقعي: عندما تنام ل7 أو 8 ساعات في الليل، تستيقظ أكثر تركيزاً ونشاطاً، وتتمكن من أداء مهامك بكفاءة. أما عندما تحرم نفسك من النوم، فإن التركيز واتخاذ القرار يصبحان تحدياً كبيراً. والآن إليك صديقي نصائحي للتطبيق العملي للرعاية الذاتية. أولاً، أعط الأولوية للنوم. اجعل هدفك الحصول على نوم مريح، لا يقل عن 7 ساعات كل ليلة. جودة نومك تنعكس على جودة يومك بالكامل. ثانياً، اتبع نظاماً غذائياً متوازناً. اختر أطعمة تغذي جسدك وعقلك، مثل الخضروات، الفواكه، الحبوب الكاملة، والماء. تجنب الإفراط في الكافيين أو السكريات، فهي تستنزف طاقتك على المدى الطويل. ثالثاً، مارس التمارين الرياضية بانتظام، حتى التمارين الخفيفة مثل المشي لمدة 20 دقيقة يمكن أن ترفع من مستوى طاقتك وتحسن مزاجك وتزيد من تركيزك. رابعاً، خصص وقتاً للاسترخاء وتقليل التوتر. مارس التأمل أو اليوجا، أو اقضي بعض الوقت في الطبيعة، أو حتى فقط استمتع بلحظة هادئة بعيداً عن الضغوط. الهدوء الذهني يساعدك على العودة بطاقة متجددة. في النهاية، تذكر صديقي أن الرعاية الذاتية ليست شيئاً تفعله بعد الإنجاز، بل هي ما يتيح لك الإنجاز من الأساس. اعتني بنفسك لتعتني بأحلامك وأهدافك. لقد وصلنا إلى نهاية هذه الرحلة، رحلة استكشفنا فيها القوة الحقيقية للإنجاز. تذكر دائماً، أنت لست أسيراً لتقلبات مزاجك أو دوافعك اللحظية. في داخلك طاقة هائلة، قوة من الانضباط الذاتي، تمنحك القدرة على المضي قدماً حتى عندما لا تشعر بالرغبة في ذلك. تطبيق المبادئ والاستراتيجيات التي ناقشناها ليس فقط وسيلة لإنجاز المزيد، بل هو طريق لبناء شخصية أقوى وأكثر ثقة بالنفس. إنه انتقال من الاعتماد على الإلهام المؤقت إلى امتلاك زمام المبادرة والتحكم الحقيقي في مسار حياتك. انطلق الآن مسلحاً بهذه المعرفة والأدوات، وابدأ في تحويل أحلامك إلى واقع ملموس. القوة كانت دائماً بداخلك، وكل ما تحتاج إليه
هو أن تتعلم كيف تطلق العنان لها وتثق في قدرتك على التغيير. ابدأ اليوم، لا تنتظر اللحظة المثالية لأنها غالباً لن تأتي. القوة في الفعل، والنجاح هو المكافأة لمن يلتزم بالاستمرار حتى في الأيام الصعبة. إذا وجدت هذا الفيديو مفيداً وملهماً، لا تنسى الضغط على زر الإعجاب لدعمنا ومشاركة هذا المحتوى مع من قد يستفيد منه. ولكي تكون جزءاً من مجتمعنا الطموح، اشترك في القناة وفعل جرس التنبيهات لتصلك كل الحلقات الجديدة أولاً بأول. شاركنا في التعليقات ما هي أكثر فكرة لامستك، وما التحديات التي تواجهها في طريقك نحو الإنجاز. نحن هنا لنستمع إليك وندعمك في رحلتك. إلى اللقاء في رحلة قادمة، ونتمنى لكم كل التوفيق في تحقيق أهدافكم.